What the fuck? اي ويلكم سوليد مدري وش. كيف بسم الله، كيف الصورة اللي فوق على اليسار؟ مولع صح؟ لحظة يا حلوين، كان بشغل اللعبة. في واحد يقول ليش ما اقدر اكتب؟ اذا في تقطيع ولا اشياء بالبث علموني بالله. اي وعليكم السلام يا حلو. الحين في جودات صح يا داس؟ الحين مين انت يا سولودف؟ فاريو. عرف عن نفسك يا حلو. وش ذا اللي بيدي؟
اذا البث يقطع ولا اي حاجة علموني بالله. اي خلنا بشوف ايش ذا. تويتش يكون في جودات اذا في ناس يتابعون حول تقريبا، يا ساتر وش صار هنا، حول 5 كذا 4 يصير في يصير في جودات. وشو كان قبل يتطلب افيليت مدري وشو، هنا عندي افيليت اقدر يصير عندي افضلية بالجودات. وش نظام تويتش بالجودات؟ نظام اللي اول شيء البارتنرز يكون عندهم جودات دائما بدون اي شروط، بعدها يجي الافيليتس عندهم افضلية على الناس العاديين. الافيليتس انه اذا كان عندهم عدد مشاهدات راح يشتغل عندهم الجودات. يعني مثلا اذا واحد افيليت عنده 5 مشاهدين، واحد عادي عنده 50 مشاهد، الافيليت هذا يتفوق عليه من ناحية افضلية، يعني يجي الجودات والشخص العادي ما تجيه. الزبدة صار عندي ايموتات وحركات بتويتش. ياي يا ابوي وش الاشياء ذي، برمي امه هنا. خلوكم هنا بالله، ما بيكم تطيرون، والله ما ادري ايش انتم بس يلا. طيب يا عيال شو اسمه، انا ناس وش كنت ابي اسوي، ناس وش لازم اسوي اصلا. خلنا اشوف. والله ما ادري ايش اسوي. يا شيخ وش الاسم ذا اللي خندرو وناس شو جوستافوس، كفو مرجله. انا سويت الفنز وسيفت صح، اي الحمد لله. يبو التويتش احسن، تقصد جودة وكذا. يبو التويتش احسن بس في يا اخي شو اسمه، بعض العيال ما يمدي يشوفون جودة عالية. والتويتش قبل شوي شرحت كيف نظامه بالجودات، انه اذا في عدد من 3 ل5 اشخاص بعدها بتجي الجودات، بس اذا ما في عدد بس واحد واثنين يتفرجون ما بيكون في جودات. ف دينا والطقة اللي انتم شوي مولع ما راح يمديهم يتابعون. تبدي بينا اكل، تعال انت. بيلي مويه بعد، تعال انت. فليش ما تطلع لي انت خيل. هذا كله اسم متفقش حفظت انا. هذا خلنا شيء كذا البث يقطع ولا. اوكي البث ما يقطع، حلو. وات فك اول مرة اطلع هنا وات. دام يا ولد المنظر. اوه. طيب بسوي لي موي عشان انا بروح بعيد اصلا الحين، احتاج اني اعيش.
والله برد يا عيال، مرة برد. اوه جت اسلحة عندي تحت، مدري ايش كيف اسويها بس جتني. مرجله يا ابو تميس. هلا والله بالمويه، ليش كذا كثير؟ آه... كيف بروح كذا؟ ما ادري اذا تلاحظون ولا لا، بس زبدني صرت اسرع. ركبت هذه الزعانف الفنز مدري وشو. وضعي بالسليم والله. العين شكلك في اهلك انت تركني. بخ نفتش زي الناس بعد. ايه. ما New blueprint acquired. لا بيعطيني ذا، ما نبي. العافية، يعطيك العافية. اوه انشك الكهف ذا، يا رب ما يطلع في ذاك اللي يتفجر. والله بزعل لو طلع فيه. بعد انت التيتانيوم حقك. اوه ماي جاد. انا ابو شكله يا اخي يخوف. صوته كذا. خلنا ناخذ شوية اكسجين بس. ودي يوم اروح السفينة اشوف ايش وضعها. اذكر هنا لحظة بريكم هذا الشيء يا عيال، تشوفون هذا الشيء؟ هذا الكائن الكبير مرة رهيب، ذا الكائن الكبير. هو ما يضرب ولا يسوي شيء ولا ينتبه لك حتى، بس الكائنات اللي تعيش على ظهره هي اللي تضربك. بس عنده اشياء كثير بظهره يعني قيمة وجميلة جدا وهكذا. منه كثار والله. لحظة وش ذاك؟ I see something. New blueprint acquired. زبدة انا ما ادري اذا بقدر اروح هناك. في صوت يخوف. اصلا اللعبة كلها صوت تخوف واتسفر. دولة مرة موديني بعيد. زبد ما ادري اذا انتم امس متابعين معي ولا، بس جتني رسالة حقي البود ان ما ادري وش بتجمعون الطاقم، وش وفي ناس نجوا من الاحتطام وكذا. فانا الحين رايح اشوف
خوينا اللي احداثيات اختفت فجأة، بروح عنده مدري شوف اذا هو ميت حي، شو وضع اهله. اتوقع هذا اليابس اللي يتكلمون عنه هم. خوينا الله يهديه مرة بعيد. اوه ماي جاد يا ولد، انا ما اطيق. هو تحتي الحين بالضبط ولا لا للحين؟ الحين هو تحتي بالضبط. بحط هذه تنزل لي هوا. عشان لو نكبت بأي طريقة. وات يا ساتر يا عيال، والله انظر يخوف. Biodiversity in this region is unusually low. Cause unknown. قربنا يا عيال. وش ذا الشيء؟ ابو طيح ابو شكلك هناك انت. اه ما قاعد اللي ينفجر، هذا اللي ينفجر والله ما ادري بس. Integrating new PDA data. Signal location uploaded to PDA. خلينا اودع الزبدة. Integrating new PDA data. وش ذا؟ New وش blueprint الاشياء ذي؟ acquired. انا بموت فايبيلي اطلع اصلا. كان ما اتوقع اني بعيش. ليتني سيفت قبل ما انزل تحت المويه يا ليل. 30 seconds. وين حق الانابيب يا ابو الانابيب؟ الو زي انبوب مان، وير از زي انبوب؟ Oxygen. يا ابن الحلال انا حطيت انبوب على الفاضي حرفيا. وانا وات ذا فك هذا؟ بيقول لي هناك نتجمع. اوكي لحظة، ذي الجزيرة في اشياء تحتها غريبة. وش ذا؟ يا والله اقدر امشي على اليابسة. اوكي ما توقعت اني اقدر امشي على اليابسة. Picking up multiple energy signatures on the island's surface.
والبوتري اوكي. ما ادري ايش الاشياء ذي اللي قاعد اخذها، ما ادري اذا لها فايدة، قول ان شاء الله يعني. هلا والله اموت لو طحت ما ادري اذا في فول دمج في اللعبة صراحة، بس ما ودي اطيح خاطر وموت. اوه جاد. لحظة لا تقول لي الحين بغوص عشان اطلع من فوق لا لا اشوى. انا عندي فوبيا من البحر صراحة. موضوع ما يطمن. Integrating new PDA data. We have to board the Aurora, repair the long-range comms, make contact with the other survivors. We can't be the only two that made it. Those are not the orders the captain gave me, and they are not the orders I'm giving you. This isn't chain of command, it's survival. My obligations as acting commander don't turn on their convenience. Get out of the water. If I get into trouble, I'll send you my coordinates. I can't let you go alone. Then come with me. You don't leave me much choice. Received emergency transmission from Second Officer Keen. 2 hours after last activity. Rendezvous was a failure. Intercepted a transmission from Altera HQ. Seems they sent a data package to the Aurora. We were intercepted by a Leviathan-class Predator before we could reach the ship. Consider the CTO and I lost at sea. Be safe. Keen. Out. Yeah. عجيب يا اخي. شو يسوي لي ذا؟ هلا والله بالاكل ببلاش يا وجهي. بس اكشف زيادة اصير بعدها برجع. صدق خلنا نسكن اشياء هنا. جوالي طفى. فوك. بينج بلانتس. انا باذنجان. خلك نسينا السيد. اوه حتى هذا السيد لا شكرا ما نبي. والله بعيد مرة بعد. اوه فك في فول دمج ذي اللعبة. في كاف. ها وش ذا؟ اتوقع ان المفروض ما استكشف هذه الاشياء الحين صح؟
وش الاشياء ذي يبو؟ ceremonial or religious role, industrial application, advanced reputation network. ويلكم. وش رايك يا دين؟ حصلت هذه وجزيرة. شكله غريب صح؟ هذا في حاجة مزعجة، خلنا نحاول نضبطها. يا ضبطتها. ما في شي يعطي سكان. اوكي هذا. نسوي نفسنا سكان نورمال. اوكي. اوه وش اللعبة؟ يلعن شكل هذا يتدمج من اي شيء. دمي 74. زبدة شبابنز. ودي انزل من جديد تحت. لحظة هذا كائن حي ذا. في الصدمة لو من جد طلع كائن حي. طيب لحظة انا وين حق الانابيب والاشياء ذي؟ في راديو. وش الرجل ذا؟ انا من وين طلعت الجزيرة؟ لا يب هذاك حقي حق الهواء. ودي انزل تحت زيادة استكشف زيادة، ان معي مساحة مرة فاضية. بس بدف هذا شوي هنا. ما يندف ذا. كما يندف. يا رب ما موت وانا اسويها. لحظة دقيقة. تذكرت حاجة مهمة. قبل ما تسوي شيء خطر سوي سير عشان لو اكلت تبن جبت اليد ما تموت. قاعد اشوف شيء تحت يخوف. عطني هوا انت. كذا واضح مو بالليل. انا رحت هنا بالليل قسم بالله والله قمط. هذا يطيل عمر ينفخ هوا بالانابيب. انا استخدمه كمصدر هوا اذا مرة احتجت اني اخذ هوا قبل ما اطلع السطح، لانه هو انا حاطه بعيد عن السطح، يعني حاطه انابيب تحت المويه فاهم. لحظة وش هذا؟ ودي استكشفه. بصراحة بعد من الانابيب حقي. ما ادري وش ذا صراحة. هنا في حطام كثير جدا. واضح اني بتونس. New blueprint acquired. المفروض اني اطلع الحين. لازم يطلع. New blueprint acquired. يا اخي ودي ابني زيادة على حق على حق البود، بس للحين ما اعرف كيف. شفت ناس بنوا عليه بس ما عرفت كيف انا.
من حق 30 الانبوبات. seconds. وش ذاك الشيء اللي هناك الاخضر؟ الانابيب حقي واضح انها مرة بعيدة فبسحب عليها. بس بسكن كم حاجة زيادة بعد بطلع بترك ذي المنطقة. في حطام كثير ف استغل ذا الشيء. New blueprint acquired. هذا عندي، ليش سويت له سكان يا واز؟ لقيت حاجة. New blueprint acquired. كانت سويت سكان لكل حاجة هنا. ما ادري اذا في شيء فوتته، بس انا برجع البيت والحق البود. اعتبر بيتي يعني. هلا والله. في كهف كبير هنا. 30 seconds. هذا جهة ساوث ويست على ويست يعني. يب. Oxygen. اوه ماي جاد، انا قاعد اشوف الاحداثيات وبموت الحين. او فاكر لا في ناس يطلقون الناس قصدي وحوش. وش ذا؟ عطني اكسجين يا الحلو. تنكسر؟ اي والله. شيطاني. اديوس اميجو. يب. كل ما تزود الكائنات، كل ما تزود الموارد، كل ما اشوف حق الحطام حق سفينتنا اكثر. هذا الكائن اول ما شفته كنت مرة خايف اقرب منه، لين مرة قلت غازي قرب منه. هنشوف ايش وضعه. والله مرة حلو يا اخي شكله. كان قليل مرة. اوكي لقيت حطام ثاني قريب بعد من سطح الموية، اقدر اخذ راحتي فيه. الحلال هذا صغير منه. يا رب الصغير ما يضرب او ياكل، او اللي هو اوكي ما يضرب ولا ياكل. يا ساتر. هذا ايش؟ ما ادري اذا انا جاوبتك صراحة على هذا ايش، بس لو ما جاوبتك علمني عشان اجاوبك، انه كنت فاهي والله. يلعن شكلك يا ابن اوف.
حسبت جاني بريدتر ولا حاجة. بريدتر يعني مفترس، ماني بناقص ابكس بريدتر. طبعا اتوقع بذا الكوكب حنا نعتبر فود، مصدر اكل، اكثر من ان حنا Creature discovered. وات ذا فاك. انا وش اخذت؟ جيب الاكل يا ابو علي. ما في شيء. اوكي شافني. بعد عني، بعد عني، ماني بنقص. قربنا. ما عندي اكسجين. يوم اذا عرفت كيف اطول تحت المويه كثير 30 بروح seconds. الاماكن هذه اللي مرة عميقة بستكشفها. حقندل. Oxygen. جيب هذا ليش لا. اقول لك حقندل what the fuck. الكائنات هذه ما كانت تجي قريب بيتي. اسم علمي اوكي. هاي بقى. طب خلينا نشوف ايش تعلمت وايش ما تعلمت. ليزر كتر لازم تتعلم ذا كيف اسويه. اقدر اسوي هذه الحين، يا انه بتفك لي ازمه. هذا كيف اسوي ذا؟ ليثيوم وات هل كيف اجيب ذا؟ طب يا شيخ خلينا نركز نجيب هذا. بينا باور سيل، تيتانيوم انجت، حبتين جلاس، لوبريكنت وليد. عندي حبة ليد يا ربي يا ربي، عندي 3 حبات ليد حلو. تيتانيوم مدري وش هذا هو سويناه. وش ذا؟ يا رجل. معي 9 بس يا رجال نجيب لك زيادة. إيه، شكل البحر بليل مرة يخوف. مرة ما تدري وش فجأة بيجي وراك. طيب لا تقول لي ما نقدر نسويها الا بحاجة معينة. والله يا بتنرفز. يا ليل عن ام البعث. ما نقدر. يا اخي يبيلي اتعلم كيف ابني الاشياء هذه. لحظة، كيف اسوي اهلك انت؟ وين اهلك؟ ايه بس وين؟ هاو. صدقوني يا عيال، بسيف بروح السفينة حقتنا. والله الوضع ما يطاق خلاص. الوضع صار لا يطاق. وش ذا اللي قبل شي طب من الموية؟ وانا بموت بالاغلب.
100%. بس نشوف وش في هناك. يمكن في اشياء بتساعدنا نبني ذا حقنا البيس او اللي هو. اتوقع يبي البس هذا. انه بروح منطقة رادييتد. هلا والله بحطام السفينة. اوكي، وش عندك انت؟ ما عندك شيء. طب البوت ما تقدر تحركها؟ البوت تقصد البوت؟ للأسف لا ما أقدر. هل هو شيء طبيعي انك تخاف من مجسمات كبيرة مرة صنعها الإنسان؟ ايش رايكم شباب؟ هل هو طبيعي ام لا؟ جربنا يا عيال، بس كيف ادخل؟ هذا السؤال. وش ذا؟ اخذ باور سيل. اوكي، ما اتوقع اني انا اقدر ادخل هناك. وش ذا يا بوي؟ انا شفت شيء مرة كبير. هذا هو اللي انا خايف منه. في الزبدة هناك في وحش قبل شوي، ما ادري اذا واضح عندكم كان ولا. هو اصلا ما كان واضح عندي مرة، فما اتوقع بيوضح عندكم. الزبدة ان هذا ايبكس بريدتر بذي اللعبة. اقسم بالله انخرش. شكلك لا تخرشني يا ابن الكلب. يا ابو الشيتمات ذي اعطوني باور سيل شيء زي قبل شوي. باخذ الايتم بهرب، ما بيعرف اي شيء زيادة خلاص. ايش بعد فضولي؟ يلعن شكلك خلاص، لا ترجع. في حاجة يا اخي، ما اعرف كيف اسوي الاشياء هذه، يعني بالاشياء الكبيرة الفابريكاتور ما يسويها، وما اعرف كيف اسوي لها كرافت. احس اني لازم اعرف الحين ان في اشياء كثير ما اقدر اسوي بسبب ذا الشيء. احس اني معلق يعني، فما ادري والله. Oxygen.
فك ما عندي اكسجين. في عندي رسالة راديو، اوكي ما شفته انا. والله انا بجلط نفسي. طاري لحظة، تيتانيوم حقي خلص، يبيلي اجمع. تعال من الكلب تعال. اترك المثل. اشوى. انا حسبت انا. ايوه يعطيك العافية، عطني اياه. هذا من جد قاعد يساعدني ذا. كانه بيطقني. واضح اني من كثر ما هجتهم خلاص ما صاروا يقربون مني. قلنا الياي مرة غبي. في هنا حطام، اوكي هذا نفس الحطام اللي مريت منه. طبعا ترى طبيعي مو طبيعي يعني عادي ان فجأة ذاك الوحش اللي شفته من بعيد طبيعي مرة انه يجي هنا يوم من الايام، عادي مرة. ذاك الوحش ما قد جربت اقرب منه ولا بيقرب منه. تصدق سيفت انا، وش بيضرني يا الحبيب. اوكي يقدر يرمي اشياء من ذيله زي اللي يدفع عن نفسه. يخرب ابو شكلك يا شيخ. يخرب ما، وش اقول انا بعد. وش ذا. اذكر هذا التتنم انا رميته زمان. يا ابن الحلال تراك نسمم منقلع. لا تسممني معك كلا. انا وين حق البيت. اه اما ذا الصوت ذاك الكبير ابغى صوتك يفشل. صار خوي يا ابوي، خرش اهلي خوي قال لك. This is Avery Quinn of Trading Ship Sunbeam. Aurora, do you read? Over? Nothing but vacuum. These Altera ships. They run low on engine grease, send an SOS, you offer to help, they don't pick up. Aurora, I'm out on the far side of the system. It's gonna take more than a week to reach your position. Do you still need our assistance? Over. I'll try them again tomorrow. Damn charter's gonna have us blowing our credits running errands for Altera. See what the long-range scans pick up in the meantime. Seek fluid intake. طيب وش اسوي الحين؟ طيب بشرب مويه ها. Vital signs stabilizing. تبي اكل بعد ناكل روتن لا. كل شيء فاسد. طيب في اشياء كثير عندي ما لها فائدة. عندي 3 حبات جولد ما ادري ايش اسوي فيها بس يا بالله حد يساعدني بالله. شوف كيف اقدر ابني الاشياء الكبيرة ذيك مثل الغرف هذه او السيارة ذي السيموث او هذا اللي ما اعرف كيف ابنيه. اقدر ابنيه هنا؟ لا ما اقدر ابنيه هنا. احس الحين ما اقدر اسوي ولا اي شيء حاليا. حتى ما في مكان اروحه. ما ادري ايش اسوي الحين. طيب الفويس لوج. Right. There
There are shadows in the water under the hatch, but I can't tell if they're rocks or aliens. And there's weird-looking caves nearby. The Aurora was carrying everything needed to build the phase gate. Mobile vehicle bays, bioreactors, propulsion cannons. It had a cinema. There was a zero-G gym. My cafe. I don't understand how we're here now. I don't know why no one's coming for me. يب ما اقدر ابني. يعني مثلا عندي التانك حق الهواء هذا ودي ابنيه بس ما اقدر. اتوقع يبيلي آلة بناية كبيرة او مبنى اكبر او شيء اكبر. شوف ان في فاونديشن و كومبارتمنتس مدري وشو، بس كيف اسويها؟ هذا اللي منرفزني، ما اعرف. مون بول انتيريور رومز، شوف باي رياكتر، حتى الاشياء اللي ما اقدر اسويها. شوف يطلع لي اني اقدر اسويها بس ما اقدر اضغط عليها واسويها منه، او حتى من الكرافتنج تيبل هذه الزبالة. لا والله ما كنت ابي اطلع. صدق انا بشوف بنفسي لحظة، خل بجيبكم معي. خلني اعطي اللعبة ميوت السريع. خيار ما اجيب ليد. دقيقة يا عيال، دقيقة. اوكي تكفى في التسكرين. Subnautica. How to The first day of class, filled with possibilities and unknowns. That's why Chegg Study Pack and Hello Ratbags, it's Jay Plays Games. Welcome to I play Subnautica on the Xbox One, so go ahead and start playing it on your Xbox. Escape to get hold of trying to find certain resources, as long as you know what to look for. The best advice to start off with is make sure you read this section here. Go through every single base material and see what you need to craft it. These are the building blocks that are going to make you succeed in Subnautica. When you first start, make sure you take the available medkit from the medbay. It is really important to do this because it generates more medkits for you. As long as you've got lots of space, keep storing these away. Every time you go back to your little craft or vehicle, make sure you're always taking a medkit out. When you die, you do lose a small portion of items that you had on you, so don't always take everything you can. Just take exactly what you need for whatever mission or exploration you're going to be doing. Subnautica can be really dangerous if you're not paying attention, with radiation, sea creatures, and of course running out of oxygen. For any reason you are finding the game hard, you can change the game mode at any time using commands, or exit out and load up the game in a creative mode. Or play the game modes where you don't need food and water if you just want to explore and experience the story. I nearly done that, but I decided to give the survival a go, and I'm really glad I did, because once you get to grips with it, food and water is no problem at all.
So your first hour in Subnautica is pretty much you being a hungry hippo. Go swim down as far as you can down to the bottom here and look for the tiny little outcrops that line against these little cliffs. Rinse and repeat, just go ahead and gather everything you can see from the outcroppings and any bits of ore or metal that are lying around on the seabed floor. Don't worry too much about creatures. As long as you've not ventured too far off your escape pod, you should be okay to gather as many resources as you want. And like I said, once you've got enough in your inventory full, head back up to your escape pod and we're going to craft a whole bunch of stuff that's going to help you. One thing you're not going to necessarily need is creature eggs. Leave them be. There's not much use for them just yet. All you need to do is make sure that you're gathering resources for the first half an hour. So once you're back at your escape pod, go downstairs and make sure you're using your actual fabricator. This is what's going to craft a bunch of stuff for you. Go for the basic materials like titanium. Titanium's utilised in the metal salvage you might have found. You're going to need lots of that to build your base and all sorts of components. So in your inventory, these two, you can see you've got 5 seconds. This is a scanner. This is ultimately going to open up the world to you much quicker and faster by scanning debris, scanning items and blueprints, which means you'll be able to craft a lot more things in the future. So always get a scanner after you've got your air tank. Now there's obviously other things you can craft. I wouldn't necessarily get any more storage just yet. You should have enough space in the locker that's inside the life pod, but if you really do want to get yourself a waterproof locker, go ahead and do one. But you can see here there is a fair bit of space early on in game. Transport everything into the locker so that it can now go out and get the next pieces that you need to start crafting more equipment. Your scanner is probably the most important piece of equipment you can have on you at all times. After that it probably goes to the knife, and then after that it's apparatus to get you around Subnautica quicker or protect you. So with your scanner in hand, go and find all the debris that you can see just around your life pod and make sure you scan the blueprints. They can be a bit hard to see and sometimes they're inside these little containers, so make sure you check every single one. A lot of the time you're going to need to scan 2 or 3 of the same blueprint or item to actually unlock it. Once you've done that and you find the same blueprint, it will instead convert into materials or resources. So it's still really important that you go and scan it. Don't miss up an opportunity to scan an item. It'll always give you either a blueprint or resources. These resources are normally titanium, which is fantastic because it means you don't have to carry loads of big heavy metal. You can just literally carry the titanium much quicker and easier back to your life pod so you can utilise it to craft stuff. So by now, hopefully you've seen lots of this creep vine about. Make sure you go and scan it. Everything you scan via life forms will add to your knowledge of Subnautica and help you out in terms of what they do. Gather as many creep vine seed clusters as you possibly can. You will be back here with a knife to take some of the actual leaf, the actual plant itself, but you do need a knife to cut it. So for now, just keep gathering the clusters. Hey, Once you're back, hello, you'll be Allah, able to see craft it, some silicon rubber. You don't need too much of this, so don't waste lots of resources crafting too much rubber or fibre mesh, which is what you're going to use the actual leaf or the plant from the creep vine. Just craft enough to utilise what you need for that moment. If you've got enough resources, make sure you craft some fins as well. They're going to give you added speed in the water, and now you can look at the survival knife. I need some titanium. Luckily I had some in my locker. So within 20 minutes, half an hour of the game, you should have a knife, a scanner, fins, and you've got a breathing tank as well to give you extra breath under the water. By now you should have also eaten some of your rations that you started the game with. As long as you've not died, they will be enough and sufficient to keep you going so you don't even have to think about food or water for a little while longer. However, in case you did die and you did lose some of your resources, or you just want to make sure you've got plenty of food and water, let's go through the basics. Just like real life, you will die of thirst rather than die of hunger, so make sure you're doing the following things. You're looking for salt. Salt will normally be found on the seabed. It's not that hard to find, you just need to scan over it a little bit and get a at least كان يطول ذا. now earlier on in the year. It's picking up fish. You don't need to do anything Fish. special, you don't need to attack fish, you just simply need to go up to them and press the A button. It can be a bit difficult, it's meant to be, they're meant to swim away from you. You can make a device that attracts them in so it makes it easier, but initial stages, just keep persevering, go after one and try and grab one the minute it comes past your face. By taking the fish back to some, you don't thirst that it's killing you because you haven't actually prepared properly. So you've got the basics down. We've salvaged, we've gathered lots of resources, we've got the basic tools, and we've got the basic food and supplies we need. A few little small points. This is a brain coral. It will actually give you oxygen. As long as you Inshallah, hover yeah. directly over it, it will fill up your oxygen levels. So if you are somewhere deep down and you do need that little bit of extra air rather than swimming all the way up to gather something, look for one of these guys, and as you can see, it starts pumping up your oxygen.
Remember I said you'd be back to get some creep vine? Well, now you've got your knife, come over here and get some. You're going to need this for fibre mesh, which is useful for your radiation suit, which you're going to need very soon, and a bunch of other stuff. By now you should have been gathering lots of different resources like copper, silver, and maybe even some gold by venturing further and further away from your capsule. You'll find all them resources are just listed in the outcropping, so make sure you go and find them in some of the caves and alongside the cliffs. At this point now though, the aurora is about to explode, and this is what's going to give off a lot of radiation in the area. That's why you need the radiation suit. You'll also use it for later on in the game as well, but now you've unlocked it, you'll be able to craft one up, and it will mean you can explore much further. It requires 2 fibre mesh and some titanium. After that, do not make any more fibre mesh or any rubber for a while until you really need it for something particular. You can craft too much of that stuff and you waste valuable resources. Only craft what you need, like I said earlier. The radiation suit will equip itself automatically, you don't have to do anything. There is a helmet you can actually make in a while called a rebreather, which will give you extra oxygen while you're in the water. You might not need that just yet, so we'll focus on some of the other things that you might be doing right now. With your scanner and your radiation suit, you should be going out further and further away from your escape pod. Maybe even make a sea glide, which is designed to help you go through the water really quickly. You can كيف move جاب the السي zip line glide؟ when one of these comes along, and it scans the terrain for you to make things a little bit easier knowing what's down there. المقطع قديم هذا، شكل اللعبة تغيرت شوي. So we've got the basics. Now it's a case of looking at some of the tools and the other items that you might want to get, but pretty soon you're going to maybe want to start making your base. You're going to need a lot of materials for the base, mainly titanium, so make sure you gather as much metal as you can and كمل process الشباب. it into titanium. جبت Don't لكم forget, النوع. when you scan blueprints you've already scanned, it normally gives you some titanium, so that's even better to help you make your components to build your first underwater base. You are going to need a lot more advanced items, particularly electronics like computer chips, but once you've got enough you can build your habitat builder. It needs a wiring kit, a computer chip and a battery. This is what's going to create your base for you. So craft your habitat builder, and then you've just got the decision where to build your first base. Don't be too precious about it, you will build lots of bases, and once you get your actual submersibles working you might not even need your base as much as اوكي اتوقع اني عرفت وش قاعد يصير هنا. خلنا نرجع. اللعبة نفسها خلنا افك. اوه ماي جاد، نسيت اوقف اللعبة. لحظة. الاكل حقي والمويه ومدري وش. اوي كذا نظامكم ها. Vital signs stabilizing. طيب كمبيوتر شيب تيبل كورال سامبل. وش تيبل كورال؟ حبة جولد كبر واير. كبر واير اتوقع انه عندي. لا حبة جولد، هذه حبة جولد. في عندي انا اوريدي كبر واير. وش هذا الشيء اللي يقصده؟ ما فهمت والله. يطيح ذا افا. المفروض ان هذا صح. في رسالة. High priority automated message from Aurora Live Pod 13 coordinates attached. Live Pod is carrying high priority passenger. Yoki Kassar. I said Kassar. Why do I have to record this anyway? Send immediate burial detail. Signal location uploaded to PDA. اوكي لازم نروح عند مدري وش. هلا والله عندي هي مرة كثير. زبدة. وش تيبله يا اخي؟ طيب
ما ادري ايش السالفة الصراحة، بس اتوقع هذه صح. يب هذه. ليتس جو. وينك انت؟ تعال. هذا اول كمبيوتر شبه نسويها. شكلها مولع لحظة يا ابوي. شكلها مرة رهيب. كيف اشوف شكلها؟ كأنها داخل سي بي يو ولا داخل جي بي يو. طيب وين ذا وايرنج؟ لحظة دقيقة. كيف اسوي وايرنج؟ تكفى لا تقول لي معقدة. اوه ماي جاد. انا حندم. طب انت خليك هنا، انت خليك هنا، كلكم اشياء مهمة. تعال خليك هنا. انت تعال ما نبيك، خليك هنا. ودي احط الهيل مهم عاد. حطك هنا يا الهيلك يا ساتر، ما في مكان احط فيه الهيل اصلا. هذا كأنه ما حبة سيلفر. يب باقي لي حبة بس. قال هذه المهمة نسميها مهمة البحث عن سيلفر. نرمي هذا بعد. طيب السيلفر اور يكون وش الكلام ذا الغريب؟ يخرب بيتك. اوكي قس. يب راح نبحث عن سيلفر اور. يليل. ثاني. وات ذا هل؟ من وين طلعوا ذولي؟ ما هم موجودين اصلا، بس ما حقهم الشيء ما هو موجود. تيتانيوم. ساد. طب انت تموت انت؟ ما اعتقد والله، قصدي تضربني انت. ما كان قصدي اقول موت. يا رب ما يكون في بواعيث هنا. وش كذا؟ هذا كريتشر رق اللي قبل شوي. اوه ماي جاد. اوه ماي جاد، واحد مسمم بعد. خذ لك ما بعص من ذا الا ذا. كالعادة يا عيال. اسمه جار مدري جار مدري سنتا مدري وشو. يقول لي سوي بث سوي بث. كفو مدري وشو، اخرتها سيفون. آه شكله اجد يباع. جيب كوارز ليش لا، نحتاج اصلا حنا ذا. ايه يا ابن الحلال. ترى غثيث. ثانيوم. طيب لحظة بحط هذا بكوك سلوت. احس انه يبعد ذا اللي ينفجر ابن الحرام.
ما اسمع عادل. لا يقصدون جروب يا ابو عبد الله. اعطونا سيلفر يا الشباب. 30 seconds. اوه جاد. كان هنا في حاجة صح؟ يب هذا هو. ابو عبد الله ها يا اخي حلو. ايش فيك ما عليك؟ وش ده هذا يخوف؟ يعني يقتل ولا ما يقتل؟ لا تقرب مني لو سمحت. إن هذا بيتك انت تحط كل اغراضك. الشحات يزرف من ام العالم يجمع اغراضه هنا. ما نحتاج شيء ثاني. اتوقع ان هذا سيلفر. اتوقع ان الساند ستون مدري وشو يطيح لك يا جولد يا مدري وشو يا ميه يا ذاك. يب جولد. ايش طلع من المويه جيمس كير. اوكي لقيت كهف غني بالاشياء الجميلة. سيلفر بس ودي اكمل هنا زيادة بس اول شي باكسجين. سيلفر ثاني. 30 seconds. في ركج هنا في حطام. شيك على بيت شوي. بس خلنا ناخذ اكسجين اول. ابو جبريل. يا اخي انا كيف اشرح لك؟ كذا متعود مرات انادي واحد كذا ابو بعد اقول اسمه كذا لا اراديا. ما يبغى. جيب لي اللي ما اعرف ايش فائدته. المفروض ان له مرة له فائدة كويسة. تيتانيوم كالعادة. خل تيتانيوم لك يا ابوي ما بيه. جولد جيب ما نقول له سيلفر يا هلا. الكهف ذا بطران. جولد وسيلفر بكل مكان وليد مدري لد. انا ما ادري ايش الصوت ذا اللي طلع لي بس الله يقويه. Seek fluid intake. Seek fluid intake. I'm in the fucking water. What the fuck are you saying? You grill. يا اخي لحظة ودي ارمي اشياء هنا. انت ما نبيك. انت. وين السيلفر؟ ايوه. خلنا نشوف الحطام على السريع. هذا يبيله حاجة. في رسالة بالراديو. عطى رسالة راديو. وين اخويانا؟ هناك قريبين. وانت بعد لا افقع وجهك. من بيتنا. 30 seconds. غازي ولا قنبلتي؟ ليش طلع من المويه جمسكير؟ والله ما ادري. ما ادري اذا قريت كلامك او لا بس الا بس ترى تخوف يعني.
وهي مو مسوينها إن تخوف، في لعبة كذا اون ديفولت تخوف باي ديفولت، انها تحت البحر وكذا مخلوقات، في جهات من البحر مرة عميقة وفيها مخلوقات غريبة منها ايبكس بريدترز. ف يب، لعبة تصير تخوف مرة. Calorie intake recommended. يبوني اكل. It's time. تعال انت نوكل انت، خلنا ناكلك هنا. Vital signs stabilizing. اوه اوه Closer to that beautiful. اوكي، ما ادري وش صار بس الحمد لله مش سمعنا، ما متنا. يبو علي، نبي ناكلك انت، تعال. ما تموت انت ولا شيء. هج هج. يا عيال ترى بيتي حلو، ليش تهربون منه؟ تعال انت. اي والله من جد رايق وكيوت، بس لما توصل الاماكن ذيك اللي تخوف وتشوف الكائنات الغريبة، والله بتعرف ان الله حق. يلا ناكلك، ليش لا يا ابو دينا؟ ابي مويه الحين. بخلها بعدين. وش كان ناقصنا؟ وايرنج كيت، اوكي. وش كان بعد ناقصنا؟ باتري. كيف اسوي الباتري؟ الحيل. كل شيء طلعوني داخلين، كل شيء. انا تش اسوي يا عيال؟ انا زول. عاد لحم شوي ناشف. Is designed to construct habitats capable of withstanding extreme environmental conditions. ما اقدر احطه هنا. لحظة، وش خلنا نسوي بود، مدري ايش يسمونه. Seek fluid intake immediately. لا يا ساتر، ضيعت على نفسي موردنا. هذه بيني اشرب مويه. خلنا نشوف اذا عندي ملح ولا لا. لا مو هنا الملح. اوكي، عندي 3 حبات ملح. وش كان يبيلي؟ اوكي، انا رميتكم هنا يا شباب.
حلو. الصداع. لا تعال يا الملح، والله يعني عيب عليك يا ابو الملح، ولا يا الشباب. كيف ذكرتني اسوي مويه. Vital signs stabilizing. بقى معنا 3 حبات مويه تكفينا طول عمرنا خلاص. الزبدة أنا بريح، كم لي وقت أبث أصلا. آه وين؟ حوالي ساعة ونص. بقفل بث الحين. آه بشوف عن اللعبة زيادة، بشوف شو وضعها، كيف أبني، وش أسوي، كيف أكرفت الأشياء ذيك اللي ما أقدر أكرفتها، وبعدها إن شاء الله بكرة نكمل بث ولا حاجة. أفا ليش يا أبو جبريل؟ بتبث بكس بالليل. آه. مم. يب ان شاء الله، يب راح يصير بث بكس ان شاء الله الليل. يا رب. دوم الفن يا حلو. انا ان شاء الله بس لو تضبط اموري واجيب كام، بحط لكم كذا افاتار يتحرك يسولف معكم، صوتي طبعا. فيتيوبر يعني. يلا نشوفكم على خير يا حلوين.